السلام عليكم. الأسهم والسندات. السهم هو حصة الشريك في موجودات الشركة وتكون ممثلة بصك قابل للتداول. من أهم أحكام الأسهم أن يجوز إصدارها من حيث المبدأ، لكن ما يجوز إصدار أسهم ممتازة وهي اللي تعطي صاحبها خصائص مالية تؤدي إلى أن يعطى الأولوية عند التصفية أو عند توزيع الأرباح، لأنها في تمييز على غيره. أيضا ما يجوز نعطي الشريك أسهم التمتع، وهي الأسهم اللي تعطى بالإضافة إلى الأسهم المملوكة له قيمتها أو استرداد قيمتها تدريجيا من خلال الأرباح أثناء قيام الشركة، وبالتالي يكون له نصيب أقل في الأرباح. أحكام التعامل في أسهم الشركات يكون كالتالي: هناك شركات تتعامل بالحلال 100%، ما فيها أي شائبة بالحرام، وهي يجوز إصدار أسهمها ويجوز تداولها وشرائها. النوع الثاني الشركات اللي تتعامل في الحرام أو اللي أساسها عمل محرم، وبالتالي هي لا يجوز إصدار والشراء والتعامل في أسهم هذه الشركات، مثل الشركات اللي تتعامل في تصنيع الخمور أو التجار في الخنازير وغيرها من الشركات. هناك نوع ثالث من الشركات وهي اللي أصل نشاطها حلال لكنها تودع أو تقترض أحيانا بالفائدة، فالأصل هو تحريم التعامل مع هذه الشركات إلا إذا تحققت الشروط التالية من خلال المعيار الشرعي. أولا، أن الشركة ذي ما تنص في نظامها الأساسي أنها تتعامل في المحرمات. اثنين، ما يبلغ إجمالي المبلغ المقترض بالربا 30% من القيمة السوقية. الشرط الثالث أن ما يبلغ إجمالي المبلغ المودع بالربا 30% من القيمة السوقية. والشرط الأخير أن ما يتجاوز مقدار الإيراد المحرم 5% من إجمالي إيرادات الشركة. وأيضا لابد في الحالة أن صاحب السهم يتخلص من الإيراد المحرم، سواء كان ناتج من النشاط أو التملك المحرم أو حتى من الفوائد، وبالتالي يقع على عاتق الشركة أنها تتخلص من هذه الفوائد. تعالوا شوي حق بعض الأحكام الخاصة بالأسهم. طبعا ما يجوز شراء الأسهم بقرض ربوي، ما يجوز بيع الأسهم اللي ما يملكها البائع وهي التي تسمى بالشورت سيل، ما يجوز تأجير الأسهم، يجوز رهن السهم المباح شرعا، ويجوز أيضا بيع الأسهم بالمرابحة. يعطيكم العافية ونشوفكم إن شاء الله في الحلقة الجاية.